السلام عليكم. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل سنه وانتم طيبين. بمناسبه عيد الاضحى وبكره ان شاء الله وقفه عرفات باذن الله، وربنا يتقبل يا رب صيامنا كلنا يا رب باذن الله. وما تنسونيش من الدعاء بالله عليكم. لو اي حد هيستفاد من اللايف ده او من الفيديو لما ينزل بعد كده اي معلومه ولو حتى صغيره يدعي لي وهو صايم بكره على الفطار باذن الله. حد معانا ولا لسه محدش معانا؟ احنا النهارده عايزين نقول اللي كسب في اجابه السؤال. هنقوله دلوقتي اللي هو كان كم عدد اسابيع الحمل. هجيب الاجابات دلوقتي. حد معانا ولا لسه؟ الناس ايه؟ المفروض احنا قاعدين دلوقتي صح كده؟ نقول مين اللي كسب معانا اهو. ده البوست ماشي. هشوف مين اللي كسب معانا ونقول. عشان حرام بس. لا جنة الريحان مش عاملة عليه برضو. جهاد زين كتبت الفترة الطبيعية للحمل 40 أسبوع وقد تزيد أو تقل على حسب من 38 ل 42 أسبوع. هو فعلا فترة الحمل 40 أسبوع بس مش 10 شهور. احنا فترة الحمل 9 شهور لكن بالأسابيع 40 أسبوع. فجهاد كده كسبتي معانا يا جهاد اهي. جهاد نكسبك كشف مجاني للعيادة. ايه رأيك؟ مبروك يا جهاد. نبدأ بقى الحلقة بتاعتنا النهاردة ان شاء الله. احنا عايزين نتكلم النهارده عن حاجات مهمه جدا بنتسال فيها. معانا ناس اهو صوت واضح كده. عايزين نقول ايه العادات الخاطئه للاكل اثناء الحمل، فتره الحمل. اول حاجه بنتسال عليها كتير جدا نبدا بايه؟ بالثلاث شهور الاوائل في الحمل. ناكل ايه يا دكتوره فاطمه؟ ما ناكلش ايه الممنوع؟ في كلام كتير جدا. طيب اول حاجه نبدا بالحاجات. ايه الحاجات اللي احنا بنوصي بيها؟ اهم حاجه نركز على الخضار والفاكهه والبروتين والاسماك، خاصه اسماك البحر عشان فيها نسبه اوميجا، والمكسرات. دي اكتر حاجه بنوصي بيها الحمل تاكلها في فتره الحمل كلها، سواء 3 شهور الاولانيين او 3 في النص او في الاخر. طب ايه الحاجات اللي هي ممنوعه بقى اللي احنا بنعتقد انها غلط؟ هنقول مثلا بالنسبه للاكل. اول حاجه اللي بنسال عليها اكتر حاجه سؤال مشهور الكبده، عشان احنا بمناسبه العيد الاضحى دلوقتي فطبعا معظم الناس بتذبح او بتبقى عايزه تاكل كبده. طب الحامل يا دكتوره فاطمه تاكل كبده ولا ما تاكلش كبده؟ الحامل المفروض مسموح لها بتاكل في اليوم ساندوتش واحد او 2 مش اكتر. طب ايه هي الجرعه اللي المفروض لا ما ناكلهاش؟ عشان دي ممكن يكون فيها غلط، عشان فيها نسبه فيتامين ايه نسبه كبيره شويه. قاسوها لقوا ان انا لو الحامل كل يوم اكلت نص كيلو، فطبعا اكيد مش الحامل هتاكل كل يوم نص كيلو من اللحمه، صح؟ من الكبده قصدي. فهي دي الممنوع، لكن الكبده عادي مفيش مشكله لو انا كلت سندوتش واحد. طيب دي اول حاجه عندنا الكبده. طب اللحمه؟ لا اللحمه مفيش مشكله خالص، ده بروتين وبروتين حيواني حلو جدا، في مصدر للفوليك اسيد وللحديد نفسه الهيم اللي هو بيكون الحديد، فطبعا دي مهمه جدا للحامل. طيب تاكل قد ايه منه كميه يا دكتوره فاطمه؟ هو المفروض بناخد قطعه، يعني المفروض احنا في اليوم للحامل بتاخد قطعه مش اكتر من قطعه في اليوم. طب القطعه قد ايه؟ اللي بتبقى قد نص كف ليه، دي كده كافيه. لكن مش هجيب كميه واقعد اكل فيها لانها بتبقى فعلا ساعات بتبقى صعبه الهضم، ولازم تكون مستويه كويس جدا، ولازم الام تمضغ كويس جدا، لان اثناء فتره الحمل بيحصل الجهاز الهضمي كده بيكون فيه هرمون البروجسترون نفسه بيكون عامل ريلاكس، يعني بيريح العضلات بتاعت الهضم نفسها، فبالتالي يكون الامتصاص بيكون صعب شويه او بياخد فتره اطول. فانا لما امضغ كويس بالتالي هخلي الجهاز الهضمي هساعده ان هو يهضم كويس. لكن لو انا مضغت يعني المضغ نفسه كان مش طويل والاكل كان نفسه مش سهل او مش ناعم مش سوفت، ده هيبقى فيه صعب ان هو يهضمه كويس. طيب ايه تاني؟ يبقى احنا قلنا الكبده وقلنا اللحمه. الحاجات التانيه اللي احنا دايما بنسال عليها الجنزبيل والحلبه والقرفه، المشروبات. نشرب ايه يا دكتوره فاطمه؟ طيب الجنزبيل انا ما عنديش مشكله منه، بس لو انا خدت دلوقتي من ضمن الناس الحوامل اول 3 شهور لو هي عندها قيء او غثيان، من ضمن الحاجات اللي بنديها لها دلوقتي في كبسولات. الجنزبيل بيتعمل منه كبسولات وبتتاخد بتقلل القيء اللي هو القيء والغثيان في اول 3 شهور. طب هي قد ايه الجرعه؟ احنا بنقوله مسموح لها في اليوم تاخد ربع معلقه جنزبيل، ربع معلقه صغيره، وبتقلل من احساس قلنا القيء والغثيان.
طيب القرفه لا ما يستحبش ولا قرفه ولا حلبه، لانها بتعمل عن انقباض الرحم، فانقباض الرحم ده ممكن يزود لها الوجع او الالم، التقلصات في عضلات الرحم نفسها. طيب ايه تاني الحاجات برضو اللي احنا المفروض بناكلها او ان احنا ما يستحبش ان احنا ناكلها؟ كل اللحوم المصنعه زي البسطرمه وزي اللانشون والبيفي والسلامي والبيبروني، الحاجات دي كلها لحوم مصنعه، فيفضل ان احنا ما ناكلهاش نيه. لازم لو انا يعني زنقت قوي ونفسي فيها قوي ممكن احمرها كويس جدا جدا في سمنه او زيت، بس لازم احمرها جدا في درجه حراره عاليه عشان اقدر ان انا اقتل الميكروب الموجود فيها. طب هي خوفها من ايه يا دكتوره فاطمه؟ انها في حاجه اسمها توكسوبلازما. التوكسوبلازما دي ممكن لا قدر الله بتعمل اجهاض في اول 3 شهور لو جت للام الحامل، او بتعمل تشوهات خلقيه للجنين، فعشان ابعد عن الكلام دوت. طيب ايه تاني برضو الحاجات اللي انا اتجنبها؟ التونه من ضمن الحاجات دلوقتي اللي هم اصلا اللي احنا موجوده في السوق دلوقتي والسوبر ماركت، فيها حاجه اسمها زيبق اللي هو الميركوري ده، النسبه دي بتبقى ضاره طبعا لو الحوامل خدتها ممكن تعمل تشوهات للجنين. يبقى احنا كده قلنا التونه. طيب الفسيخ يا دكتوره فاطمه عشان احنا في الصيف وفي ناس بتحب تاكل فسيخ والكلام ده، لا طبعا ارجوكي الماميز ما تاكلش فسيخ، عشان الفسيخ قلنا قبل كده ان هو فيه بكتيريا ضاره، والبكتيريا دي ممكن لا قدر الله بتاثر على الجهاز العصبي للجنين. طب هتقول لي مامي مثلا مامات تيجي تقول لي طب ما انا اكلت يا دكتوره فاطمه ما حصليش حاجه. ماشي، ما مش كل مره مناعتك هتبقى كويسه، ممكن تكون عدت، فخلاص طالما عدت بالسلامه يبقى خلاص كده مفيش مشكله. في اسئله دلوقتي موجوده بتتكتب لنا، انا هرد عليها في اخر اللايف. اكمل بس ايه الحاجات عشان ما انساش بس الحاجات، ولو حد عنده سؤال عايز يساله يكتبه في الكومنت وانا هرد عليه في الاخر ان شاء الله. يبقى دي الايه الاكل اللي انا ايه يعني يفضل فتره الحمل ما اكلهوش. طب ايه الحاجات التانية ان انا برضو يعني ما افضلش ان انا اخدها في فتره الحمل؟ ايه تاني؟ حد يفكرني يقول لي الدنيا ايه. يعتبر دي الحاجات اللي احنا اكتر حاجه بنتسال عليها اللي انا قلتها دي. طيب اهم حاجه الخضار والفاكهه نركز عليهم، المكسرات، اللحمه الحمراء، قلنا الكبده طبعا ليها نسبه معينه ناخدها منها، قلنا التونه لا نبعد عنها، او لو هي تونه في البيت يعني احنا ضامنين ان احنا عاملينها في البيت ما فيهاش تونه المصريه، ويكون هم غالبا معظم الناس دلوقتي الالبان. في ناس طبعا تقول لي دكتوره فاطمه طب الالبان من ضمن الحاجات اشرب لبن ايه؟ يفضل طبعا اللبن المبستر، لان طبعا في درجه حراره بيبقى دي بتعمل على قطر الميكروبات، لكن اللبن العادي اللي احنا بنجيبه من عادي من هم اللي في السوبر ماركت اللي هو العادي اللي هو بيتعبى في اكياس وكده، ده بيكون فيه بكتيريا، فانت مهما غليتيه مش توصلي لدرجه حراره قتل ايه البكتيريا الموجوده فيها والميكروبات الموجوده فيها. كمان في ناس بتقول ان الايس كريم برده من ضمن الحاجات عشان بيبقى معمول من الالبان، ايس كريم غالبا اللبن، فاللبن انت مش ضامنه ان اللبن ده هل ده لبن مبستر ولا لبن عادي اللي هو اللبن البلدي العادي دوت، فممكن يكون فيه برده ايه بكتيريا. في ساره بتقول دكتوره الجبنه نباتي الدهن والايس كريم اظروفهم، ما انا قلت يا لولو قلت. الرنجه برده لا، الرنجه ممكن اكلها مفيش مشكله بس اسخنها على درجه حراره وانقعها في خل وليمون لمده مثلا نص ساعه لساعه عشان اضمن ان ما يكونش فيه اي بكتيريا. حاجه ثانيه احنا بمناسبه طبعا موسم الصيف دلوقتي، فالفاكهه بتبقى جميله جدا في الصيف، بس للاسف معظم الحوامل دلوقتي الموسم ده دايما يجي لنا كلام يا دكتوره عندي ترجيع، عندي اسهال، النزلات المعويه. طب ده بيجي من ايه؟ دايما يعني ليا كده زمايلنا بتوع كليه التربيه الزراعيه دايما بيوصونا ان احنا لو هنجيب الفاكهه ما ناكلهاش في نفس اليوم، بنستنى نسيبها يومين، ولو هنجيبها نغسلها كويس جدا وننقعها في ميه بخل ساعه، من ساعه لساعتين، عشان اضمن ان مفيش اي ميكروب، ويكون كمان الكيماوي اللي احنا طبعا بيكون مزروع طبعا بيه الفاكهه بتكون يعني اثره راح. ايه تاني برضو من ضمن الحاجات اللي احنا مش محبوب ان احنا ناكلها اثناء الحمل؟ ممكن ناكل عادي السينابون مفيش مشكله، بس هو القرفه اللي تكون موجوده فيه تكون قليله شويه. الحجازيه نفس الكلام، ما يكونش فيها قرفه كتيره، لو هي الام هتعمله في البيت مش هتشتريه من بره، لكن من بره ساعات بيكتروا فيه القرفه، فالقرفه طبعا من ضمن الحاجات اللي طبعا بتعمل عن انقباض الرحم. يبقى دي كده معظم الايه الحاجات اللي في الحمل ان احنا ايه بنقول ان احنا المفروض ما ناكلهاش عشان بيبقى فيها كلام كتير جدا. طيب في حاجه تانية عايزه برضو اقولها بمناسبه ان احنا في الصيف، الناس دلوقتي مثلا في العيد كل سنه وانتم طيبين عايزين يروحوا البحر، الناس اللي عايزه تنزل بول، الكلام ده كله هل ننزل ولا ما ننزلش يا دكتوره فاطمه للحوامل؟ الناس اللي هي عندها اول حاجه بالنسبه للبحر يفضل ان احنا ما ننزلش، يعني نستجم كده بالمنظر الجميل والحلو، او لو هننزل يبقى لغايه ركبتي، لكن لو انا هنزل هعوم وهغطس والكلام دوت يفضل لا. ليه؟ لان كذا حاجه، اول حاجه لو انت في اول 3 شهور في الحمل وعندك قيء وغثيان هيجيلك دوار، وممكن لا قدر الله وانت في البحر يجيلك دوار،
فلازم يكون حد موجود معاكي ويكون ياخد بالك لان ممكن لا قدر الله يحصل غرق ولا حاجه. الحاجه الثانيه لو انت عندك حساسيه، ممكن يجي لك حساسيه مثلا لا قدر الله، اللي هو منديل البحر قصدي، لو حصل ان هو قرصك فطلعتي واحتاجتي تاخدي ادويه، فليه ندخل نفسنا في كده؟ الحاجه الثالثه ان انت لو عندك التهابات مهبليه، لو في التهابات مهبليه وانا نزلت البحر، ده ممكن يساعد ان ممكن الالتهابات دي تزيد علينا، عشان ممكن ده بيغير البيئه الايه، البي اتش بتاعت الايه، بتاعت المهبل. طب البسين او البول، البسين او البول قبل ما تنزلي تبقي عارفه بس نسبه الكلور الموجوده فيه قد ايه، لان هم دايما في الاماكن المحترمه يقول لك مثلا نسبه الكلور 10%، 20%، 30%، فكل ما تزيد نسبه الكلور كل ده ممكن ياثر عليكي. طب بيأثر عليكي في ايه؟ ممكن يأثر عن طريق الجلد، ممكن يعمل لك حساسيه للجلد. الحاجه الثانيه ان انا لو في التهابات مهبليه ممكن بيزودها. الحاجه الثالثه ان هو ممكن يجي لك حساسيه انف او يجي لك حساسيه صدر من نسبه الكلور نفسها، فلازم اتاكد ان النسبه قد ايه عشان الحمل. ايه تاني يا قمر؟ دي نسبه كده ايه؟ ماشي ربنا يخليك. في سؤال تاني بيقول هل العلاقه الزوجيه اثناء الحمل؟ بالنسبه للحاجات العلاقه الزوجيه مفيش مشكله خالص، لو الحمل بتاع حضرتك مستقر والدكتور مطمنك ومفيش دم بينزل عليكي وما عندكيش حاجه اسمها انذار بالاجهاض او عندك ولاده مبكره، مفيش اي مشكله خالص، ممكن يحصل علاقه عادي مفيش اي مشكله. لكن لو عندك حاجه من دول او مشيبه متقدمه، لا يفضل ان احنا ما يحصلش اي علاقه خالص. طيب كل سنه وانتم طيبين، يا رب اكون خفيفه عليكم، وحبيت اطلع بس لايف كده اقول لكم كل سنه وانتم طيبين. لو في اي حد عنده اي سؤال يكتبوا لي في الكومنت. اشوفكم في امان الله وسلامه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.